يا غزة كبروا الله الله، نعم الجهاد جهادكم الله الله، والله شرف قدركم الله الله، سيف للحق سيفكم الله، شرف العروبة أنتم الله الله، والله شرف قدركم الله الله، يا أهل غزة كبروا الله الله، نعم الجهاد جهادكم الله الله، والله شرف قدركم الله الله، سيف للحق سيفكم الله الله.